الرحمن الرحيم. وهذا المنظر في يوم 22/8/1433 هجرة، مع تحيات الفقير إلى الله تحية الحماد. وهذا المنظر في جدة في البحر الأحمر، ونسأل الله الذي أجرى هذه البحار وكون هذه الأكوان أن يبلغنا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في حياة سعيدة. وأسأل عز وجل أن يحفظ بلادنا ويحفظ ولاة أمورنا ويديم على نعمة الأمن والإيمان، ويديم علينا هذه النعم الكثيرة، النعم الذي لا تعد ولا تحصى، فلله الحمد ولله الشكر. ومع هذا المنظر الجميل نتلو سورة من القرآن الكريم. مع تحيات تحية محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك وسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. شيخ دقيقة لو سمحت. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.